سيد الغالي. هاي عن لسان السيد اليوم. يقول هلا ومية هلا شمال يظل الرجلين. هلا بالقادة والله اليوم متعنين لكم ساعات تنعد ولفان الفين. سيدي ودينك شرد اليوم من فضلك ودينك، وهاي الناس لك فدوه ودينك، ما رعت للمنصب، المنصب جاك ومو غشيم المالك من نصبك، انت هد بليل واحنا نهد وراك، نصير ساعة غير من يفت النزال. هي اهلا بالقائد وكل من جاي ويا اهلا بالقائد. اريد احكي واسولف انضيم البيت، اريد اليوم منك ترجع لنا ال500 و100% وين فليساتي وهذا الكلاس تلمك.